دونات بالبرتقال، 3 كوبايات من الدقيق، انا عاملاها بنص كيلو دقيق ماشي. عليها ربع كوبايه من الزيت، رشه ملح، بيضه، معلقه كبيره من الخميره، معلقه كبيره من بيكنج باودر، نص كوبايه من السكر، سكر كده ربع ربع بس كفايه اهو، وبشر برتقال وعصير برتقال. كل الدونات تبقى طعمها كده جديد قوي، يعني تبقى طعمها البرتقال معاكي لونه طعمه جديد ماشي. 3 كوبايات دقيق، بسم الله. معلقه كبيره خميره، معلقه كبيره بيكنج باودر، اقلبهم مع بعض، ربع كوبايه من الزيت، من السكر والزيت ربع كوبايه برضو، فانيليا، بيضه، بشر برتقال، معلقه صغيره كده بشر برتقال لون برتقالي، اي لون برتقالي يعني، نص معلقه صغيره، نص معلقه صغيره، ونعجن بقى بعصير البرتقال علشان ان شاء الله هتعجبكم. ادي العجينه الثانيه الخمرانه، هنفرد بقى العجينه بس نفردها ايه، سميكه، يعني ممكن تبقى كده مثلا السمك ده، ولسه هتخمر تاني طبعا، ولسه لما تتقلي هترفع تاني، ممكن بيجي زي بعضه. وممكن تعمليها قلب زي كده، ماشي. ده كده طبعا بسيبه يخمر لغايه تاني، يعني لو هنا سايباها نص ساعه بسيبها نص ساعه تاني. الدونت ده لازم يخمر كتير جدا جدا، يعني يقعد فتره كبيره قوي بيخمر ماشي. بس وهو متشكل نص ساعه على الاقل مثلا تسيبيه، وهو عجينه تسيبيه برده نص ساعه. اجي هنا اشوف الاخبار ايه بالصغنن ده. حلو، بصوا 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 السخونيه بتاعت الزيت دي مش قوي، تديها فرصة ان هي تعلى معاكي كمان، تديكي نتيجة كويسة. تمام، ناخد كده ونقلب على طول، محتاجة نقلب كذا مرة. بصوا يا سمكها قد ايه، بسيبها بالشكل ده بترفع معايا بالشكل ده، فطبعا كل ده عجين. اما اجي احطه في الزيت ما ينفعش الزيت يبقى سخن قوي، يبقى الزيت متوسط، وافضل اقلب فيها فتره طويله لغايه ما اديني اللون الغامق عشان من جوه تبقى مستويه، ما اجيش افتحها الاقي من جوه عجين. تمام كده، فبسيبها فتره وكل شويه بفضل اقلب فيها. بصوا هنا بقى عشان احط حاجه كده على الوش تدي حاجه حلوه، عندي سكر بودره حطيت عليه شويه من بشر برتقال، وابدا احط عصير برتقال معلقه معلقه كده واقلب عشان عايزه السكر تقيل. شكرا يا بابا ماشي. طيب وانا بقى بعملهم، بص كده بتبدا ان هي تكلكع كده، هتقلب لي عجينه السكر اهي، معلقه كمان هنا كده. انا حطيت نقيت الباردين شويه اللي فيهم، وابدا ان انا ايه احط عليهم بقى اللي انا عملته بالسكر وبشر برتقال وعصير البرتقال، وابدا انزلهم كده على الدونت اللي بالبرتقال.